السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي، قناة ام عبد الملك. نتمنى la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام شفيعنا يوم الدين. اليوم جيتكم بوصفه الطعام بالمرقه والخرشف، وصفه تقليدية جزائرية محبوبه الجماهير. شكون منا ما يحبش الطعام بالهمه؟ لانه الطعام همه هي لو كان بالماء. الان ما صورت لكم راني شمخت الطعام تاعي وحطيته في قصعه بعد ما قطر ونشف. نعمرو، ندير له دوك الزيت كما راكم تشوفوا هكذا. نعاود نفتح الطعام تاعي مليح، شوفوا الله الله. نعمرو في الكسكاس، بديت نعمرو. voilà كما راكم تشوفوا. ونتمنى منكم تدعموني وتضيفوني وتخلوا لي تعليق شباب كيما روحكم الجميلة باش يوصلكم كل جديدي وتطلعوا لي ال moral ونجتهد اكثر. الان المقادير ديالي: عندي دجاج، خرشف، الكحل، زيت، ملح، حميصه، زروديه. voilà، شديت القدرة تاعي، درت فيها قليل من الزيت، زدت درت الدجاج تاعي، نديه فوق الفرنو باش يتحمس. voilà، هاكو تشوفوا راني نحمس فيه. انا على بالكم باللي دائما نقول لكم باللي اللحم تاعي ولا الدجاج تاعي ياخذ وقت كافي باش يتحمس. هكذا نضيف عليه البصل اللي كنت قطعته شرائح كما كنتو تشوفوا. والبصل مهم، البصل والتحماس هما المهمين كاع. الا حبيتو تجيكم الماكلة البنينه ديروا البصله الكبيرة هكذا، هذه قاعدة. ونزيد الملح، الملح انا ما نكترش. ونزيد التوابل تاعي، نعاود لكم: بابريكا وشوية قرفه، قرفه تاع العود ما عنديش، وندير فلفل الكحل. voilà، normalement ندير قرفه تاع العود، ما عنديش، معليش. voilà، راني نحمس ونقليها. شوفوا الطنجره تاعي كيفاش راهي تكتاك القدرة. زدت الحميصه، زدت الجزر تاعي اللي كنت قطعته بالطول. voilà، وراني نحرك هكذا والريحه بدات من دوكا، ما شاء الله. شهيتكم في الجنة يا غاليات. الان نمرق، voilà نمرق هكذا. voilà، شوفوا زدت نمرق بالماء دافي هكذا. نروح نجيب الطعام تاعي كي تغلى القدرة bien sûr. هذه هي اليوم الجمعة، تقريبا كاع الجزائريين يحبوا الطعام هكذا. راهي غلات المرقه تاعي، voilà كيما راكم تشوفوا. نحط الخرشف تاعي، شوفوا الخرشف تاعي هكذا، voilà هكذا. نزيد، راهي تكتك والريحه راهي تطلع هكذا. نزيد شوية طوماطيش اللي كنت رحيتها. انا ما نطيبش طعام طوماطيش تاع الباطا، نديرو بتاع الحب، كنت رحيتها. voilà، هذه هي. الان نجيب الطعام تاعي ونحطو، voilà يفور الفوره الاولى. voilà نفورها معاكم. هذه هي، هاوليك الطعام تاعي فالفوره الاولى. نعاودوه كيف كيف. voilà، ندير الملح هكذا، ما تكتروش الملح، ماشي مليح للصحة البنات. هكذا ونزيد نشمخو بكمية كافيه تاع الماء، عندكم هي ميزانكم. طعام كما تعرفوا. فكرتوني يا البنات، شهيتوني، شهيكم في الجنة في الطعام بالفول. وانا يعني مازال ما دخلته للدار parce que الحبة ما راهيش حبه كبيرة، كاين في السوق بصح هذاك الصغير. راني نعاود فيه معكم هكذا، شوفوا لي كيفاه هكذا. نعمر الكسكاس، نديرو في الكسكاس، نعاود نرجعو الفوره الثانية. هكذا هكذا هذه voilà هاي المرقه تاعي. الان جيت ندريسي. voilà هاي المرقه تاعي جات عقده. voilà هاو ال poulet تاعي، نسقمو معاكم دوكا في صحن التقديم. voilà شهيتكم بالجنة خياتي. هاوليك الطعام تاعي وراني ندريسي فيه. voilà هكذا عندهم الحق ناس زمان خياتي كيقولوا الطعام بالماء، هما يا كان بالماء. المهم هاوليك الطعام تاعي، هاي ليك la sauce تاعي. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه وتدعموني وتخلوا لي تعليق، وتدعموني تخلوا لي تعليقات باش نتحفز ونزيد لكم وصفات واحدة اخرى. يا لو كان للتذكير باش نذكركم des fois تحيري واش طيبي سيداتي تتفكري. الى اللقاء في فيديو اخر.